السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة سحر جمالك من الطبيعة. نبدأ كلامنا بالصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. من أكتر المشروبات الساخنة في فصل الشتاء اليومين دول الناس كلها عندها برد، الكحة مسيطرة. طيب أنا عايزة حاجة، يعني عارفة انت كده خمسة في واحد، تعالي الحرق وتخسس معايا، تعالج نزلة البرد، تعالج الكحة، بشرة وشعر. انا جايبالك بصي حاجة لكله. بصي بس ركزي في كل مكون، ركزي في كل مكون. انا حاطه معايا ايه؟ اول حاجه خالص انا مختارها معايا، طبعا الحاجات دي بتجي من عند العطارين، وفي ناس بيزرعوا الحاجات دي، فالمكونات سهله وبسيطه ومتوفره وموجوده. تنفع الاطفال، تنفع لمرضى السكر، تنفع لكل اللي بيعملوا دايت. تمام. حتى كمان تنفع لسمنه متقطع، انا بشربها في سمنه متقطع، حلوه قوي. اول مكون معايا هو ورق الجوافه. ورق الجوافة ده مهم قوي قوي، غني بالفيتامينات ومعادن، في كل حاجة، في فيتامين ج وفيتامين ألف، في بوتاسيوم، بيعزز عملية التمثيل الغذائي، بيخفض من الكوليسترول، بيسيطر على السكر في الدم، بيخسس تحفة، بيحارب الكانسر. كمان الناس اللي عندها أرق في النوم يقوي جهاز المناعة، كمان لمشاكل الجهاز الهضمي، الناس اللي عندها عسر هضم والكلام ده، كمان الناس اللي عندها ألم في الأسنان، بيعالج السعال ونزلة البرد، كل حاجة. كمان جبت معايا البابونج، أنا عاملة حلقة كاملة عن البابونج. البابونج ده يا جماعة سحر يعني بصراحة. طيب عندنا ايه تاني؟ عندنا الشمر، وعندنا المرمرية، وعندي اليانسون، وعندي حبة البركة. اسمع كويس المكونات دي لانها مهمه. وعندي كمان النعناع، النعناع اللي بتجيبيه او بتجيبه عند العطار، اللي هو المجفف يعني. تمام. طيب انا الحاجات دي كلها انا حطاها عندي في ازازه زي ما قلت في اول الفيديو، في علبه كده عندي، هي معلقه واحده بصوا، تغني عن اي دواء، تنفع الاطفال جدا جدا. فجوافه كمان يا جماعه بتدي مظهر حلو للبشره، وبتمنع تساقط الشعر، وبتعقم الجهاز التنفسي، وبتخفف من البلغم اللي موجوده. بص لكل حاجه، كل حاجه سبحان الله. طيب انا كمان انا حاطه في الكوبايه دي حاجات، حاطه قرنفل، دلوقتي حاطه قرنفل دلوقتي، هو او المسمار، وحطيت مرمريه، المرمريه حلوه قوي قوي قوي. طيب وحطيت معايا كمان، انا بقول لكم دي المكونات اللي انا حطاها، وده النعناع اللي هو موجود جوه ده. تمام. النعناع، وفي حبة البركة. تمام. وفي كل المكونات دي يا جماعة سهلة ان انت تحصلي عليها. تعملي كده برطمات، تعملي معلقة من كل، يعني بصي مثلا حاولي تكون المكونات كلها متساوية. تمام. النعناع بيهدي الجهاز التنفسي، بيعالج عسر الهضم، مطهر جدا، مهدئ للمغص، التقلصات البطن المنتفخة، الحاجات دي كلها النعناع. البابونج بيعزز المناعة جدا، بيعالج الأرق، بيعالج تقرحات الفم. بصي اعملي سيرش عن كل مكون، هتلاقي فوائده لا تعد ولا تحصى. الشمر كمان طعمه حلو قوي. طيب في خطوه مهمه جدا، انا خلاص دلوقتي بعد ما حطيت كل المكونات عندي في الكوبايه لازم اغطي عليها، ودي خطوه مهمه جدا. ليه؟ علشان الزيوت الطياره، الفيتامينات، المعادن، الحاجات دي كلها تركز فيها. فانا هقول لك تاني انا حاطه ايه في المكون بتاعي. عدي معايا كده المكونات: حاطه ورق جوافه، حاطه ورق نعناع، حاطه ينسون، حاطه شمر، حاطه بابونج، حاطه مرمريه، حبه بركه، القرنفل او اللي هو المسمار، حاطه معايا ايه تاني؟ بصوا 8 9 مكونات، يعني فوايد فوايد تحفه. ينفع جدا للاطفال على فكره، لو عندك اطفال، عندك كبار السن، ممكن تحللهم بنص معلقه عسل. الحاجات دي كلها يا جماعه سهله وبسيطه، بس انا يعني ايه بنبهك، كل مكون انا بعمله او اي حاجه مشروبات بكون مستعملاها. طيب تشرب امتى؟ هتشرب يا ريت بين الوجبات، يعني مثلا بعد الفطار بساعتين، او قبل العشاء لما تيجي تنامي. كل الحاجات دي هيديك ريلاكس جدا. ولكن ينفع في الصيام المتقطع، ينفع في كل حاجه. الاطفال هتشربي منهم، تحط نص معلقه عسل، حلو قوي قوي. طيب انا استنيت 5 دقايق كده لما المكونات كلها نزلت خلاص، هدت ونزلت، هبدا ان انا اصفيها. ممكن تعملي على فكره علبه كبيره كده عندك في البيت، وتبداي تحطي ميه كل شويه، انا بعمل كده. طيب خلاص
بعد ما صفيتها كويس جدا بقى عندي المشروب جاهز اللي انا اشربه. اتمنى المشروبات بتاعتي تعجبكم، واتمنى قناتي تكون تفيدكم، يعني ده اهم حاجه. واتمنى ما تنسونيش باللايك والشير، وتشتركوا في قناتي وتفعلوا زر الجرس، وتوصلوا يا ريت لاكبر قدر ممكن من اصحابكم وتعرفوهم قناتي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.